لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية ما شاء الله. الله يفتح عليك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا ما شاء الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله يعزك. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية تكبير. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. يا غلباس زنداباد. وتلك الأمثال نضربها للناس وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا هو الله الذي لا إله إلا هو هو